يا قلبي من الجفوك احكي منو العاد يا قلبي من الجفوك احكي منو العاد بوطننا الضيم ما تميزه الله من العيد يظل الشين وتمشي عزاز احس الناس ان الجناز ما ظلت علي اشتاف الله الله ما بين السفر والموت ضاعت ربعي وبلا صوت الثقيل يروح وتبقى خفاف صحيح يا موطن بيك سالوفه اللي ودك راسا تعوفه لو للحرب لو للمال يا موطن والفقر شتال باقي صويح بابن صعيد يا موطن والجروح تزيد جزعت جروح بقلبي من العاد شعدوهن قد نجوم بي الله هي كل قصيدة هاي عراق هاي عراق ما مليت من الموت علي صد بصراحة ولا تظل حيران طالع بي هالظلام هاي عراق ما مليت من الموت علي صد بصراحة ولا تظل حيران صد البرزخك متروسة منك ناس ملش الموت مل منك مع الدفان اي والله امس قاعك الجوع الجوع بس على الخير لشان هسش حصل والجوع على الشبان وجيرانك امس بذيالك مشلبين عجب تتمنى تلحق هسه الجيران الكانوا بالسما الكانوا بالسما ما قدروا يلوحوك ليش براحة صار يلوحك البطران وحرام وبيك واحد على الرصيف ينام وحرام اللي يخفى بحضانك يظل بردان وعوفك عوفك يا وطن من ذني كلها تهون ايه لشان لابد عليك الجايات تبدأ نعم عوفك يا وطن من ذني كلها تهون لشان لابد عليك الجايات تبدأ ابدأ التفق التفق ما تخلبت بيها رصاص يصير شحلات التفقة لو شاجور هالوردة الله الله عليك التفق ما تخلبت بيها رصاص يصير اشحلات التفقة لو شاجور هالوردة خلي ايدك ما تخسر بيد اللي يحبوك نعم ايد بايد باكر تنمحي الشدة يا الله ولمشملك وبد لا تفرق باديان وحط لك دين واحد فتوته الوحدة ايه والراد التفرقة لا تقدر هذا ارجوك ومن أيوة. بالك تشيله ولازم تبعده اي أيوة والله العن والد والديه والراد التفرقة الراد التفرقة لا تقدر هذا ارجوك اي أيوة والله ومن بالك تشيله ولازم تبعده وعلى الباطل ابد لا تشد حزامك يوم كونك على الحق حزامك تشده كونك على الحق حزامك تشده جميل صح الله يا انسان.